استخبرك بروفيسور كنفبرها أبال مأخلاي كوميتي حواحتن بريزيدنت أكاديمي أمرار حمل الزيناون نايز علت نايكور غاشان استخبرك دكتور ولدورهان قبر كريستوس توكالي كومشن هاروينيا تاتقراي استخبرك تقدلاي مولو مارو حلاف بيت صحوات حوات زوا مراء استخبركم أمرار حان سرحتنيا تاتن أكاديمي أمرار حمل الزيناوي استخبركم ميدياتات دمس ويانا تلوين تقراين وينن استخبركي تقراي تفتل ورق أبابا أفقوا أي ختمانا ختما ورو استخبركم أمرار حا ختمانان أمرار حات أبيانان ختما ورو استخبركم أولاد سلطة ختمانا ختما ورو استخبركم أمرار حا نقادو ختما ورو استخبركم أمرار حا ورد أقل تولى علو استخبركم مراحة حيمانات عبيت عدن كتمانا استخبركم سوانا زي مدرق زخونكم كيان تتقراي جنفر ورو استخبركم عدما تقايش كورانن كوراتن أقدم نابزي لومي ببرك ختماتنا كبرتاتن استمراتاتن ملس هلاوة لعلاونات مسر سوسانن بزبل تيما إن كايدة زلنا مبل 14 عامات زغر تجارة لي من الزيناوي وقعد حن متأخم كولي فتو أبدي زلنا لو تشبط كناتات كوينا كبرتاتنا استمراتاتنا من الزيناوي تنذكر أبزمن مرحناتو كم هاجر ببهر حيمانة بلتكان ببنا وعلو كان وجلن دلتها تواتاتينو زنبر زنبرة بهر سبن زبن إثيوبيا ناب حدا التحساسوا زأكبن عباين كل ما لا يتفرحيتن هاجر كتل والناس جبرة بلوس ما راح ينايرو كابزيز بقص إثيوبيا بعالم بركي بتميتن دحرتن تفلت زنبرة عدي أمر حنت مل الزيناوي بقول طبعا سلام دحننتن دبلوماسن بأفريقيا يكون بعالم كابتن كل ما لا قلتوه معوالة الرجاج عدتات كلمة كسر عزجبرة ما راح ينيرو بتوسخي سمي ما راح يتقال على ملس كما هجور أفريقيا ون بمعنات حبرات أفريقيا بيلو كما هجور روحة أفريقيان مسرت بمجوار بعد حساسوا كإك بمجوار هجرات أفريقيا قامنا يجمع على عدتها تحرقات هينت نامنا يجبن حطن ناهي هيبكا مقبل استراتيجية الساجرة مرح أفريقيا ون ينيرو سمي ما راح يتقال عليه من الزيناوي بزنور زل على بقعة مريحنات أباه قرنا أفريقيا كي توسنا ببرك عالمون تنزم على عدتها بزوجهنا إندستري استراتيجي كربون دايوكسيد أبتن زي معوال عدتها زوجحو بخلات أير كحساق خفلا اللون بتوسخون ناي حملوا استراتيجي تلم بمحنسات بتكونتها استقود هزو عالم ولاتن معبلنا زبل عدتها نزي قداي أجندا غيرن كمياتان مفتح قامتان زجبرة نا عالم بلوز مرحي نيرو سلازي كابزي كبرنا سمراتاتن سمي مرحي تجارلاي ملس نزي كم تجار هزقت يمنا زلت أجم هلوننا كمتي صلاتنا زوادنا حدنتنا زبتن حرتن كوايونتن وجد بموال كم تجارو أب حدا ربينا نايكت صالح بروح بعزنا أو نوصلنا لمدرك مهلاونا زي حاسبنا ممارسنا تنكر قالس مكيادن معواتن راح مخانو كنرداء يقبع نزي مسنجبر دما زخونا عينة تفلالا يحلو أو روحات قراين تقارون حادن تخوينا كلهم تقامات سجرنا نايسومي مرحينا تقارلا يملس زيناوي لقاسن كم تقارو كابتم حلوف سلطاناتنا بعد زمن أقسم بأفريقيا راح زي كوناس بعالم درجات ودادرتن تفلتن زين خونا المخنيات كم زي يهلو مرداي كان أما وداتا نزي عبد صباح مسوعات سمي ما راح يتقال عليه ملس بقدسات كينت تقراي جنفر ورا أبكل تشعن حمشان عامة مرات زغر قدامي عامة ملس تجمرة بزي مقرات عامتاوي كساب كل تشع عصرت عمشة عامة مرات نعصرت حدا جزء ورحاول ما بتمساسال بزي مقرات كشاكل تشع عصر سلسة عامة مرات نتيس عايشة منتج جزء نات خوارد حرم صناح أبكل تشعن شدشان كل تشعن عصر كل تشعن عصر شدشان كل تشعن عصر شوعتنا عامة مرات بمخنيات فاينانساوين ما يترى لون حاجز تقارير صنيحو لو مدما
لما عمد ما بموجة سينات دمت ويانا تجراي أكادام مرارح ملز زناون مسمح وير كينتي تجراي أنفار غرام من محدار كتمانان بمرداء إتي برنامج زلوا تلقون كبدتنا بقمة بمتاو أبزي بركبة صحيح ركام سلذي كم كتمام محدار دمت ويانا مرارحة أكادام مرارح ملز زناون نتي سجن بمرداء نتي محور نابتي تلمو بحضرات فاينانسن ماتريالين تقولي في سنة حتى المين ختجبر زجوركم لنا حجز بشمة محورن حزبنا محدارن كتمانا كمسكني دللي عوش تعدن وزعان كوينكم نزي برنامج تكتاتلو تجارن فتو تجارن بحافش عدما فتو تقال سيزو تجراي زي برنامج بقدسات كينت من عسى كتماورو ما عاد كنت زخر ملس بزبل أجندة كاب صباح مسواتي سومي ما راح تجرلاي ملس زيناوي استجمره خوينو كساب كلمة سنتات كل تشريع عصرت الثلاثة عام تمرد كم محور عم مزيكان سنصحفون مع خل بمجوار تفعل عليه ودرات نكايدو نابكبابي حمشت ميت من عسى أبال بمحقاف نزيم قصاص مع خل بمجوار لقاس ملس زيناوي بمغتصال أبكتم أوقرو بدرجة ينورسي تكال كوننو بروبوزالن ديزاينن الداليوم مثل علوة مرار حمنكستي ينبرس عدقراتن اتي قمت واقات صريحو لعلق 300 مليون وزع 5 حاتتن جيزة 5 وسدن سلستردو أبزي منقو منكستي بلسقنا بزخافة الناس انت تاوخينات زطري وحافتن تشكركرتن كمبيوتراتن تزاريفهم كم كينتن دما أبكل تشع 10 عام تمرت نتي زقات أما خونتات كابتن بحبات صنحو كينتي وتميتي خلتي نعم الملا ما أخل انتخلو كاباتهم سوعي كلتين نعم خاتس تسلف انتخانو كم كل حزب تجراي مكيتهم 16 أولاتهم دما مسوعات خفلو تجددهم يوم سلازي نايم اللس كبرتاتن أسمراتاتن نابكت سأل ولدن مسجار علمهم جمر وقدس تجوار محبر كينت تجراي أنفر قرا أما ودع تقبل صح بمورال ماتريالين فاينانسن حاجز كتجور لهم بشمة محبرن بشم هزون محلارن كتما غروس أو عيتا يقرم كبرتاتن أسمراتاتن ملس هلاوة لألاونتن مسر سوسانن محاس كبرن موقسن نسمعتاتنا يغني اللي أقدمه بشم أكاديمية مرارح ملس زيناوي بشم ودب حزباوي يعني حرنة تجراين بشم منجستي بهراو خلاو منجست تجراين إزمس كوميشن حربينيات بمتعبار أكاديمية مرارح ملس زيناوي كوميشن حربينيات تجراي مسم محدار كتماورن دمس ويانا تجراين بمتحوار استدالوه كبرتاتن استمهراتن ملس هلاوه لو علاونتن مسر سوسانن نموحاس بزبل تيماز سالت زلو مبل 14 عامت زخري بلوز مراحة تقادالاي ملس زيناوي بدحن مساهم قبل فتو إذا مبل 14 عامت زخري ملس بعلز جمرنايو بحثنا حسا كلتشعن 10 شمونتن انت غون عبتعلت اتأبا حملواي لمعات زهنا ملس زيناوي اتبرك علمون the father of green legacy ناتواه لزفلت نمزكار تواهيلو عب حدش كأزر أكاديمي أمرار حمل زيناوي تخلب بمتكال إنا فاللي منايو نشوعة معلتات تفعل على موسواسات دحر مقبارون لما عنتي أو كتما غرا بتماساسال من قدي بشمو ناي تخلب متكال سنسرعات بعود تزازيمي دحريو نحادث من استفعل على موسواسات دحر مقبار خم تزغلس كوا لمون
ኣብ ቅድሚ ሃርበኛ ህዝቢ ከተማ ውቕሮ ኢና ነሳልጦ ዘለና ነዚ እውን ማሕበር ከየንቲ ጨንፈር ውቕሮ ማሕበር ከየንቲ ትግራይ ጨንፈር ውቕሮ ካብታ መለስ ተሰውአላ 14 ነሓሰ 2004 ዓመተ ምህረት ጀሚሮም ድሕሪ ወርሒ ማለት እውን መስከረም 14 2005 ዓመተ ምህረት ማኣዲ ኺነ ጥበብ ዝኽሪ መለስ ዝብል ፕሮግራም ብምቕራጽ ወርሒ ከምቲ ዓንተውን ዝተገለጸ ን98 ጊዜ ሎማዓንቲ ንመበል 99 ጊዜ እናሳለጡ እዮም ዝርከቡ መለስ ካብ እዋን ተመሃራይነቱን ንእስነቱን ኣትሒዙ ብሉጽ ተመሃራይን ተመራማራይን ኮይኑ ክሳዕ እዋን መስዋዕትነቱ በቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ተፈጢሩ ምእንተ ህዝቢ መስዋዕትነት ዝኸፈለ ብሉጽ መራሒ ብሉጽ ናይ ስነ ሓሳብ ሰብ ዘይርታዕን ምእመናይን ተማጓቲ ብሉጽ ዲፕሎማሰኛ ተመራማራይን ካብ ኩሉን ላዕሊ ከዓ ብሉጽ ተጋዳላይን እዩ ነይሩ መለስ ክብርታት ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ተላቢሱ ግን ድማ እቶም ክብርታት ናብ ዝለዓለ ጸፍሕን ብራኸን ንኽዓርጉ ዓብይ ኣስተዋጽኦ ዝገበረ ተጋዳላይ መለስ በቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ተፈጢሩ ግን ከዓ ነቲ ቃልሲ ህዝቢ ትግራይ ግቡእ ቅኒት ክሕዝን ብጽቡቕ ንኽምራሕን ናብ ዓወት ክበጽሕን ኣብ ምግባር ልዑል ኣበርክቶ ዝነበረ ወዲ ህዝቢ መለስ ዝተማልአ ስብእና ወይ እውን ኦል ሳይድድ ፐርሶናሊቲ ዝተላበሰ ፖለቲከኛ ዲፕሎማሰኛ ምሁር ተመራማራይ ኮታስ እዚኣ ጎዲላቱ ክበሃል ዘይኽእል ዝተማልአ ስብእና ዝተዓደለ ሰብ እዩ ነይሩ ኣብዚ ንመበል 14 ዓመት ዝኽሪ ብሉጽ መራሒ መለስ ዜናዊ ኮይንና ህልው ኩነታት ትግራይ እንትንርኢ እታ መለስ ብህይወት እናሃለወ ዝነበረት ትግራይ ሕዚ ኣብ ንቡር ኩነታት ከምዘየላ ንዕዘብ ኣብዚ ሕዚ እዋን ሉዓላውነትና ተደፊሩ ህዝብና ተመዛቢሉን ተሰዲዱን ዳርጋ ኩሉ ህዝቢ ኣብ ሓሳረ መከራ ዝርከበሉ እዋን ኢና ዘለና ኣብዚ ሕዚ እዋን እቲ ንልዕሊ 4000 ዝቐጸለ ብሄር ሓደጋ ህላወ ኣጋጢምዎ ኣብ መንጎ ምቕጻልን ዘይምቕጻልን ዘለሉ ብርኪ ኢና ንርከብ እዙ ዘይንቡር ኩነታት ክፍታሕ ኣለዎ ክፍታሕ እውን እዩ ስለዚ ትግራይ ህላወኣ ንምርግጋጽ ኣብ እትገብሮ ጉዕዞ ሉዓላውነታ ንምኽባር ኣብ እትገብሮ ዘላ ቃልሲ እዙ ጸገም እዙ እዩ ዘላቕነት ብዘለዎ ንምፍታሕ ኣብ ዝግበር ዘሎ ርብርብ ኣብዚ ሕዚ እዋን ዘበት ንብሄራዊ ብርሰት ብዝብል ቴማ ኩሉ ኣብ ሓደ ረቢቡ ንህላው ኣብ ዝምክተሎ ዘሎ እዋን ከመማ በብብርኩ ዘለና ኣመራርሓ ተመክሮ ዝተፈላለያ ሃገራት ዓለም ክንቀስም ንቡር እዩ ኣብዚ ዛዕባ እዚ ክሕግዙ ዝኽእሉ ዝተፈላለየ መጻሕፍቲ ክነጋላብጥ ግቡእ እዩ ካብ ኩሉን ላዕሊ ግን ምልባስ ክብርታት መለስ ኢሉ እውን ምቕሳም ኣስተምህሮታት መለስ ዝዓበየ ቦታ ከም ዝሕዝ ዘጠራጥረ ኣይኮነን ብምዃኑ እውን ኣብዚ ኣዝዩ ጸጋሚ መዋእል ኣብዚ ዝንሄናዮ ዝተሓላለኸ መዋእል ዘላቕነት ዘለዎ መዋጽኦ እንትንሓስብ ከበድቲ ጸገማት ንምፍታሕ እንትንዳሎ ዓበይቲ ሓሳባት ከም ዝጠልቡ ተረዲና ንሓሳባትና ዝምጥኑ ነዞም ጸገማት ዝምጡ ሓሳባት ክነፍርውን ወይ እውን ጸብለሊሎም ክረአዩ ዝኽእሉ ሓሳባት ክነፍር ከም ዘለና ካብ መለስ ንምሃር
هلخ كازود أجا من تجاتم عمقت زلوا مصنعتن مرمرن ون مكياد كم زتقلب كملس نمهار كم تجارو بزعبا مواصونا أنت نحسب ملس كل شعب بأكل ولا تتفلينا بمنفس مسانا سلازلو ملس زي واللي حطوا من رخب اللقوان ملس منقون أنت زهلوس نزحتو زي بخمي نملسا إلنا خن حتتن محتاج راح تيكونا قبو ملسون كنركبن جدن زول الموائل إنا نركب سلاز هناون كبرتات أستمرتات ملس كل شيء سنقام زلنا قانت هنا زيادة جن أبزوز النهنا يو موائل كابزو هنا يكون حلوف وعنات العلي ناي جدن توم كبرتات أستمرتات ملس كند زغالنا يو بملو إنت كن اللابسام جدن زبل موائل إنا نركب مخنياتو ون كم تستوعله زين 14 عمت سنة بهر أمانجو مهلاون متفائن زلنا اللوس لزغنمو جدن كعخه اللوس لزلوا سعيرون تعويتون كوسس لزلوا زم أستمرتاتن كبرتاتن ملس بجبو خنسان قام زلناي زلاغنت زلوا في التحدمة نتوس أجم بعلة ترديخة أكيد مردة تاتات أكيد كان استنتين كان بساين سوا جواب بمصنع يدلي أبزيون نايملس مهرة وحسب ويون intellectualism كابز خنا يكون وان لعلي كن مهارون كن الله بسون كم زلنا يوزاري كالي ملس زللي اللو بحرة كل شيء أو سلام يكون أو وان كينات أو لمعات يكون أو قعزة هنسة ديمقراطي عند حيلنا دل حدنتنا مخانا آمينو نمدل دال حدنتنا بتجبار زوفرن زمرحن زنورة بلوز مراحل سلازوانا كم حزبي أستمرتاتن تنكنسم كابز خنا يكون وان لعل حزون حدنتنا ندل دل مخانو كن مهار جدن يبلنا ملس بتقاون حجزن زحلف له حزبن هاجرن كم زي اللي بصنع يأمن كم تجارون أب عرس مركوسان بعلنا مخالن زادها بوليسيات استراتيجيات حنسيسو نتجبراون نتوون ليتن كثرن زسرح زنبرة تجادلاي ملس زيناوي رحق أميتو سجمات كي يقاتمون أقدست أنفتات أميتو يسرح انت قاتمو دما يتوم سجمات كابسور موقع لما تحيزو مخنياتهم يردع انت فتحمون بزي الداقم ملكعو غيرو يفتحم لومي كبرتات الناس تمرتات الملس هلاوي لو علاونتن مسر سوسان النموحاس بزبل مبل 14 عامت زغرة ملس مخنيات بمقبار مدرخنا انت النسالت نتوم كم هزب قاطي مومن عزل لوس أجمعت مفتحن من داي مفتحت راح تيكونس زلاق مفتحن من داي كنت كملهم من انتوني كلهم زوم استمرتات ملس إن مهارم رزن تحسباتن نخلو تجراوي حلاف النت يشكمو كبرتات نستمرتات ملس زيادة دما نسب موياخي نطبب حلاف النت يشكمو زلو من نسالت وزلنا زخري ترى زخري يكونان عبزي زلهم سب موياخي نطبب نزحلف 14 عامتات بزتفلالي ملكو زقلاز حلاف النتكم ناتواصعهم كم صنعهم زفلتي كم تقدم كويل زتجلصا محبر كينت تግራይ ጨንፈሩ ቁሮ ወርሃዊ ንዝሓለፉ 98 መበል 99 ጊዜ ሕዚ አፍታ እቱ ዝገርም ከዓተን በኺረን ዝነበራ ትግራይ በጊዜያው ምምሕዳር ኣብትም ምርሓሉ ነበረት 2013
16 17 ካው ወፃ ዘሎ ግን ዳርጋ ኩሉ ግዜ ወርሒ ዕለት 14 ኣፍታ መስዋዕቱ نحس 14 ከዓ ብዝደመቀ ማኣዲ ኺነ ጥበብ ዝኽረ መለስ ብዝብል መድረኻት ዳሊኹም ብዙሕ ውራይ ከም ዘሳለጥኩም ይፍለጥ እዩ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ልዕሊ ትግራይ ምስ ኣወጀውን ጀኖሳይድ ምስ ኣወጀውን ተጋዲልኩም ክቡር መስዋዕትነት ከፊልኩም ይኹም እዚ ኩሉ ተዋጽኢኹም ግን እዚ ናይ ሎም መዓልቲ መድረኽና انت نسالت اتشكمكم نمقلال انت يكونس زياده حلفنت كشكمكم زتدالوا مدرخ مخانو بغبو مردا يدلي مخنياتو ابتو خمزن هنا يوموائل طرح زي يكونس كل شعب زياده دما اوان حسامن مكران سمو يخني طبب زياده سلازطلبو سمو يخني طبب أفت 17 عمت تصاوتوا وقدي فلتيو أبز حلف 6 عمتهم كمو أفت 27 عمت ناي لمعاتن ديمقراطيا وهنصتنون لعل قد نيرومي كم تزفلت كالي سب من الباش حمشت عمت دخيمو كدميو زي خيل صراح بسنه طبب اب حمشت دقيقه نملع علم اب حنت اوان كتب باصحو ناي مخال عبي عقم زلكم يخون بستفعل عليه جواب بدر فخون خلي بقيت مخون خلي سب مويا كينة طبب نخل حزبي ادم بزي يفلي مويا بزي يفلي بركة مهرتي سقطها نخل حزبي اتحساس بعدين مقراص عبي تخلو زلوو مخانون يفلتي سب نخنبر مسرتاو طلباتهم مالو للو ማሕበረሰብ ንኽነብር ንኽቕጽልውን ውጽኢታት ስራሕቲ ኺነ ጥበብ ግድን የድልዮ እትረቂቕ ንዋት ናይ ዝኾነ ይኹን ማሕበረሰብ ወይ እውን ሶፍትዌር ዝቃነ ብኡ ስለ ዝኾነ ብኺነ ጥበብ ስለ ዝኾነ ሓደ ወለዶ ምስቲ ኻሊእ ወለዶታት ዝተኣሳሰሩ ሓደ መንገዲ እውን ብመልክዕ ኪነ ጥበብ ስለ ዝኾነ ንኽንምክት كينة طبب عبي يقدر نحويت سنة لبونانا كينة طبب لعل تراي صوت زلاق في التحن من رايون قد كينة طبب بتعمل علي كينة طبب أوش تقراي زلون كاف تقراي وصاء زلون تقراي أب حنت اوان بمعره هرمت نخنك أساقس أم مقبار عبي عمل لو اوان تحقوس كينة طبب يدلي اوان حزنن تكازنون كينة طبب يدلي بزتفعل عليه ملكعو زقمت وصيت كينة طبب عبتو تقراي تقبرو زلا ناي مخطا يغن مرق غاز زتمالأ مسل عرسو السنة زهلو وقده بتعمل عل ايو سلازي إذا ما أدى كينة طبب زخرا ملس بزبل نغروكم موز أنحهم من الباشون تبلوس مراحينا أتم من أسي توان مستفترة حدرياتكم كي تتألمون زبل ورك أو بحالو قالن كي عبركم ناتقادلكم كم زنحهم زمسكري كم تقدم كبير زقلزكو نايلو ممعالت مدرخ كاند علامو نعخاتكمن كالوت أبتعاود زنات فوتوساقي حلافنت نمشكا منبر كم تزبلكو شكمكم نمنكاي أيقونان كم تهنجزو زغالنا عبتو ناي كساع حز قعزوهم رقصيو من محدار كتماوغرو من محدار زوا مبراق كم تزقلزكم مع دقرات يونيفرسيتي كالوتن والكسبات وانتي طرفه ناين بامل اكو قداون ينقرون نيرم بزتفال عليه ملكو اخي قلت زخيل دقفات انا تقبر لكم كم زمسا فلتيه قنكعا كل تدماميرو ابزي اتوز بحال ايكونان يبزح يوحد بزي يقدس زنبركم مسارحتاتن كاليئن باتو جنسايداو سرعات عانيو ايو ويتوصيد زلكم عبي رأيين
رأين حلم جن كوسدو ويكالون كعنو ونيكالون مساخم يزلط راح زي كونس زيادة حرانان قطعن توسيخو معبيلو خمس خون آيت تراترن سلازي بحقهم نمجهد عبت جبروه هلخ كازود خيدي حزون اتوصاني عقمي وشت أو عقمهم مخانو تسحتو وي مثلاً مسدي قوانن أكادام مرارح ملس زيناوي كاو كلهم كاولو من دحر أو قوانهم كوينو زخاء آلو خلو كم زقبر بشم تكادامي مرارح ملس زيناوي قال كاتو دلي زدايلو مدرخون أكادام مرارح ملس زيناوي كوميشن هاربنياتات تግራይን ممحدار كتماورو مس دمص ويانه تግራይ بمتحوار زدالو مخانم እናገለጽኩ بفلاي دما دمص ويانه تግራይ بزعباخاتكم اخل ردئت نخنحزن اخل حبريتا نخهلونان زغبرو صعري لعل نادا يغبؤم مبل كم تزفلت اكادامي امرار حملس زيناوي بحاليات بيت مخر بهراو كلاو منግስት ትግራይ زوص አዋጅ ቁጥር 329 2011 ኣብ ትግራይ ዝተጣየሸ ፈላማይ ናይ ክልልና መንግስታዊ ዩኒቨርሲቲ ወይ ውን ስቴት ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ትግራይ እዩ ብምዃኑ ውን ትኽሳዕ ሕዝን ሃወፅ ጸንሐ ዝተፋላለየ ስልጠናታት ዝሓለፈ 6 ዓመታት ተቋሪጹ ጸኒሑ እዩ بزتطناخره ملكعو بمجمار اب تግራይ ናይ መሪሕነት ብቕዓት ናይ ሃለዋትን ድሕንነትን ጉዳይ እዩ ብዝብል ዓሚምናንትን ኣትዎ ካብዚ ብተወሰኸ ግን እቲ ኣዋጅ ብዝፈቅደልና መሰረት በቀዳማይ ዲግሪ በሃልኣይ ዲግሪን በሳልሳይ ዲግሪ ወይ ቢፒኤችዲ ዲግሪ ትምህርትን መሃብ ምድላዋትና ዛዚምና ምህላውና كبسر أدلي أزين مجهد عبن جورا من قصاصات نحناون كم تكال كابس تفعل على أكلات النتقل ومدقفات كهلو أيام جندما كابزخنا يكون وان العلي عب تجراي مهلاو بقعات زلوا مريحنت كم تزجلس قوة نايموتن حياتن قداي مخانوس لنا أمن قبو ناخمن واسعن نزيزو خان بقعات كم زلنان كرقاقص الكم افتو إذا كل نخنقبرن نخين قبرن جن كم هزبي كن هلو خنكئل لنا كم بهر كنكسل كنكئل لنا سلازي كم تأمل لا تقراي أبز حلف سومنات زرقنا يو كل هزب تقراي بحنت قنيت بحنت لبي أبدأ هالو وشتي زبط نبيهراو برست هلاونان دحننتنا نزرقاقص أما مقابر جنوسايد أو سرعات بالسجن أيلو تلاعيلو زلو حزون حدنتنا كابزخنا يخون العلي وان العلي الرقاقصنا نتزي ترف عوت نتزي ترف وفري مختا وفر توقس كنول يقبع عمو داتا إذا مدرخ عوت نخون ليتن كثرن سراحهم بملؤهم بفلاي كعا محبر كيان تقراي جنفر وقرا من محدار كتما وقرا دمس ويانا تقراين كالوت ميدياتاتن كوميشن حربينياتات تقراي أكالات مرارها أكادامي أمرارها أكادامي أمرارها ملس يناول كالوت شمكم زي تقصكم ليتن كثرن سراحهم أزي كجهاد زجوركم مستوازعه كابل بي كمسجن فتو سلازي نايلو من مدرخنا عود كم زخان امنتي كوينو إذا مدرخ بعل خمس تغفتون كبسركم فتو زبت نبيهراو برست مريت حدري عيتو قرسان صدري زلا علما وكبرن مقوسن سواتنا تقراي تسعر تقراي تعوت يحمل الله
مو كتما وقرو بتاع بزح كياني زفري كتما أيو بزح مهور زفري كتما أيو بزح أبستفعل عليه ناي كنت عودي زنتفو بلوسات سبورتنيات بلوسات ناي كنت سوميا زفري كتما أيو حزوني قصل خمزلو كابزنا يلوم معنت مدلاو تردينا لنا لعلو كل دماء ناي ملس زيناوي مسواتي نفلما أوان انت نجر بزي مقرات نزحلفو 9 شعنتي ورحتات ملس سرحهم فتصمم جنات زنور وكبرتات زنور واستمرتات بكينات بيلو نذكر صنحه محور كينتيوس لذي نزي كبري قبو مالتي زي محور زي ملزين او مالت ياو بناتنا اندبت بناتنا عقمي طرح زغلص ايكونن عالم لخاو سبيب عالم لخاو سبيب طرح زي كونس اب كلتي معراف قالسي انت قدم نزو تግራይ اب እንግዳው ተጻዓይም ዝነበረ ፋሺስታው ስርዓት ደርግ ንምብዳህ እንትቅጽል ድማ ነቲ ስርዓት ምብዳህ ናይ መወዳእታ ዓላማ ስለ ዘይነበረ ልምዓት ሰላም ዲሞክራሲ አምስፋን ንኹሉ መርአያ ኮይኑ ቅድሚት ተሰሊፉ ل21 ዓመት ብዘይ ዕረፍቲ ኣብ ስራሕ እናሃለወ ኣብ ቃልሲ እናሃለወ መስዋዕቲ ዝኸፈለ ብሉጽ መራሒ እዩ ከም ተዓንተዎ ዘልክዎ ዝናይሎም ዓመት መለስ እንትንዝክር ክብርታትን አስተምህሮታትን መለስ ህላወ ልዕላውነትን መሰል ዓርሰ ውሳነን ንምውሓስ ብዝብል መራሒ ሓሳብ መለስ አካዳሚ አመራርሓ መለስ ዜናዊ ምስ ኮሚሽን ሓርበኛታት ትግራይን ካልኦት መዳርግቲ አካላትን ብምዃን ብዝተፈላለዩ ምድላዋት ንምክያድ ንምኽባር ሓደ መሪሕ ትልሚ ተዳልዩ ናብ ምንቅስቃስ ይርከበሎ ናይዚ ሓደ አካል ዝኾነ ድማ ሎም መዓልቲ ምስ ማሕበር ከየንቲ ትግራይ ጨንፈር ከተማ ውቅሮ ሓቢርና ቶም ከየንቲ ብዝተፈላለዩ መንገዲ ዘዳለውዎም ምድላዋት ናተቋደስና ንርከብ ኣብ ሓፂር ግዜ እዩ ምድላዎም ግን ኣብ ሓፂር ግዜ ብዙሕ ተኣምር ክሰርሑ ከም ዝኽእሉ ድማ ብተግባር ኣሪኦምና ኣለዉ ትዘሕልፍዎ መልእኽቲ ተተሓላልፋ መንገዱ ትፈጠራ ብጣዕሚ ዝገርም ዝድነቕ እዩ ስለዝኾነ ሕዚ እውን ኣብ ቅድሚትና ሓደ ከቢድ ዕማም ኣለና ህዝቢ ትግራይ ሕዚ እውን መሊእና ዘይውሐስናዮም ናይ ልዕላውነት ናይ ግዝኣታዊ ሓድነት ናይ ህላወ ናይ መሰል ዓርሰ ውሳነ ሕቶታት ኣለዎ ነዞም ሕቶታት ንምምላስ ድማ ሓድነት ተጽኒዑ ሕድር መለስ እውን ብተግባር ንምትግባር ኣብ ከቢድ ቃልሲ ኣትዩ ይርከብ ስለዚ ናይ መለስ ክብሪ ናይ መለስ ኣስተምህሮ ምዝካር ኣፍልጦ መሃባ ሓደ ነገር ኮይኑ ልዕሊ ኩሉ ግን መለስ ህያው ክኸውን እንተኮይኑ ናይ መለስ ክብርታት ኣስተምህሮታት ክዕቀቡ እንተደኣ ኮይኖም ዝገደፈልና ሕድሪ ብተግባር ክትርጎም እንተደኣ ኮይኑ ትሕዘብ ቅድሚትና ዘሎ ዕማም ብሓድነትና ኣስጢምና ሓድነትና ኣጠናኺርና ናይ ዕላማ ሓድነት ናይ ተግባር ሓድነት ፈጢርና ጸላእትና ዝሓሰብዎ ምኽሻፍ ጥራሕ ዘይኮነስ ከም ህዝቢ እውን ህልውናና ንምውሓስ ልዕላውነትና ንምርግጋጽ መሰል ዓርሰ ውሳነና ንምርግጋጽ ኣብ ንገብሮ ቃልሲ ሓቢርና ክንቃለስ ሓቢርና ክንስለፍ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ክጽውዕ ይደሊ ማሕበር ከየንቲ ትግራይ ጨንፈር ከተማ ውቅሮ ዝጀመርዎ ምንቅስቃስ ከም ኮሚሽን እውን ሓደ ዕላማና ሓደ ዝተጣየሽናሉ መሰረታዊ ምክንያት ናይ ሃርበኛታትና ናይ ስዋኣትና ብድምር ናይ ህዝቢ ትግራይ ቃልሲ ታሪኽ መስዋዕትነት ከይተሸራረፈ ሓቀኛ ብዝኾነ መንገዲ ትካላዊ ብዝኾነ መንገዲ ካብ ወለዶ ናብ ወለዶ ናይ ምትሕላፍ ዕማም ስለ ዝኾነ እዞም መብዚኣ ዘለዉ መናእሰይ ዓበይቲ ህፃውንቲ ዝጀመርዎ ምንቅስቃስ ኣጠናኺርና ንክንቅፅል ኣብ ጎድኖም ዘለና ምዃንና በዚ ኣጋጣሚ እዚ ክገልጽ ይፈቱ ነዚ ከም ዝበለ ደሚቕ በዓል ብዝለዓለ መንገዲ ክነኽብር ዝሓገዝኩም ኩልኩም ኣካላት ዓንቶ ይግለጽ ነይሩ ከም በዓል ኢዛዛ ሳይዛና ሆቴል ካልኦት ኣካላት ንዝገበርኩም መስተዋፅኦ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ከመስግን ይፈቱ ዘለዓለማዊ ክብርን መጎስን ንጀጋኑ ስዋኣትና ይቐኒየለን من
ትሕዝቶታት ሚድያዊን ስለትከታተሉ ነመስገን በበእዋኑ ዝፍነው መደባት ወይን መክተታል ሳብስክራይብ ላይክ ሼር በመግባር ቤተሰብ ሁኑም ሁሉ ሃናጽት ትብሉ ርኢቶኹም ክንቀበሊናም ሚድያ ወይን